هانتوما خليكم معنا في هذا الموضوع الشيق اللي غادي يصدم جميع ديال الناس اللي غادي يشوفوا هاد الكوبل هادو الجوج النصابين على حقيقتهم وكيفاش. سمعوا الموضوع وسمعوه مزيان البنات والخوت، حيت باش تعرفوا الحقيقه ديال هاد الكوبل كيفاش وصل وكيفاش غادي تيطلع وكيفاش غادي ينصبوا على عباد الله وكتبوا بزاف بحال هاد النوع، خاصنا نحاربوهم. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. انا جيت فواحد الموضوع اللي نصب واحتيال كما بهذه الطريقه المغربيه اللي تيقولوا على واحد ما يحصلش ليا الشرف نقول لي اخ ولا صديق ولا شي حاجه. واحد النصاب اللي هو اسامه وسليمه، نصابين بجوج، تنقولها من هذا المنبر وما عنديش مشكل، ديروا اللي بغيتو ديروا، حيت انا عندي الدلائل اللي غادي نقدر نطالب بها، حيت نتوما اللي ناصبين عليا ماشي انا اللي ناصبه عليكم. اول حاجه نصبتوا على 24 قناه، خديتوا فلوسنا، خديتوا لنا رزقنا ومشيتوا تدوزوا به المغامرات وتدوزوا به افران وتدوزوا به تطوان، يعني ما حشمتوا ما راعيتوا، ما عرفتش واش نتوما مين تحطوا راسكم على المخده واش تكونوا بخير، واش يجيكم النعاس جالسين تطلبوا قولوا طلبه مودرن. ديك الطلبه عندكم مودرن من الدرجه الاولى. ما عمري في حياتي تنسمع النصب واحتيال تنسمعوا، ولكن منين شفتهم معاكم عرفت شنو هو النصب، شنو هو الاحتيال، شنو هو الكذوب، شنو هو النفاق، شنو هو تكذبوا على عباد الله وتديو قلتوا الناس غاتي ساندونا وتنمثلوا عليهم وتيديروا لينا. علاش تمثلوا على البشر؟ ما فهمتش انايا. عندكم شي محتوى زوين حطوه، ما عندكمش ما تبقاوش تفلاو على الناس راه تيتعاطفوا معاكم حيت نتوما تجيبوا داك الوليد اللي الناس تيتمنوا يكونوا عندهم وليدات، الناس اللي محرومين ربي ما وفقهمش وتيتمنوا يكونوا عندهم داك الوليدات ويخدموا عليهم ويضربوا عليهم تماره ويعيشوهم، ماشي شدوه وجالسين ويطلبوا وجالسين الطلبه بالعلالي. هذه هو الطلبه. او تاني حاجه تديروا دي جيف واي للناس، نتوما تطلبوا دي جيف واي والناس تيديروا فيكم الثقه وتيصيفطوا لكم فلوس ومرزقهم وبسميات وكل شيء وتتنكروا. علاش؟ كل شيء موثق، كل شيء كاين، كل شيء بالسميه والكنيه وكل شيء. يعني الا بغيتوا الدلائل البنات ولا الخوت نحط لكم انا الدلائل ديال البنات كاملين وحده الفلوس اللي بعدا حنا ما نسمحوش لك لا دنيا لا اخر على هاد الفلوس اللي كليتي لينا. شي حاجه ما كاينه، ما كاين حتى حاجه. ومنين جا وقت الجيف واي شنو دار؟ شد هذوك البنات ديال الجيف واي مساكن، كل وحده منين جايباهم الله يحسن العوان. كاينه اللي ضاربه عليهم الجفاف وجايباهم، كاينه اللي خداتهم من فلوس ولادها ومصيفطاهم، كاينه اللي طلبات راجلها ورغباتو وصيفطاتهم، كاينه اللي تسلفاتهم. ماشي الفلوس محطوطين في هذا الوقت، حتى واحد درهم ما تيعطالك شي واحد الا بغيتيها باش انت تشدهم باردين. لا، هذه ما متفقاش عليها انا. باش واحد يشدهم باردين ويمشي يتسارى بيهم ومنين في الجيف واي ما يهضرش عليهم وحطهم وزاد كمل حط الناس 24 قناه حطها في القناه الثانيه ديال الالعاب. واش هادو جايين يلعبوا معاك بلايس 3 ولا بلايس 4؟ واش نتايا عندك شي عقل؟ واش نتايا فين مربي؟ فهمتي؟ ملي كنتي تهز الاوديوات تقول له هذا وما تبغيش انت تهضر في الجروب، هز الاوديوات ها هو على العام ان شاء الله على العام. ولا كانت شي حاجه انا معك. يلا يلا تاكل عباد الله. ما فين تنعس؟ يقول لي فين غادي تنعس؟ يقول لي فين غادي تنعس؟ انت تاكل فلوس عباد الله وتتسارى تتمتعوا داكشي الناس يجمعوه وانتم جمعتوه ليهم ومشيتوا تتساراو داكشي اللي ما عمركم شفتوه، داكشي اللي ما عمركم كليتوه، مشيتوا تديروا بحوايج بالفلوس ديال عباد الله. واش كاين شي حاجه اكثر من هكا تاكلوا عباد الله وهما تيتفرجوا فيكم؟ هادوك الناس اللي تيتفرجوا فيكم هما مساكن ما كرهوش حتى هما جابوها وتكلفوا تصاوبوا عطاوها باش حتى هما القناه ديالهم تبان شويه
واخا انت ما عندكش محتوى، انت براسك ما عندكش محتوى، انت كلك على بعدك بدون محتوى. يعني تشوف ديك القنوات اللي دخلتي عندك احسن منك ب1000 درجه، احسن منك ب1000 درجه. علاش تتنصبوا على عباد الله؟ علاش تتنصبوا على عباد الله يا اسامه وسليمه؟ لكم هذا النصب كامل. خليكم على فيما كنتو في الاول، بداو بشويه بشويه وطلعوا درجه درجه. نتوما بغيتو تطلعوا نيشه من الاول للدرجه الاخرى، ما يمكنش. راه كيف ما طلعتوا غادي تهبطوا، راه طلعتوا بالجهد غتهبطوا طايحين، ما تهبطوش حتى في الدروج. فهمتوا؟ هذا الميساج لاي مغربي واي مغربيه واي واحد تيتصنت لهذا الميساج، راه ما تبقاوش ديروا لي جيفواي مع اسامه وسليمه، راه نصابه، اكبر نصابين. انا شفتهم، انا وحده منهم. كلاو ليا رزقي وكلاو رزق البنات 24 قناه، وكلهم بالدلائل وبالتواصيل. فين صيفطوا؟ اللي صيفط لسليمه، اللي صيفط لهذا. دابا نحط لكم السميه والكنيه وكل شيء ديالهم، كل شيء ديالهم نحطوا لكم، ما عنديش مشكل انايا. واللي اللي درت اللي قدرتوا عليه ديروه. فهمتوا؟ يعني كما طلعتوا غادي تهبطوا. راه الناس راه ماشي اغبياء، الناس راه المره الاولى، المره الثانيه، المره الثالثه راه تيجمعوا الطويق، كل نهار تيخرج يوتيوبرز. هاي ديروها زوينه وخليو الناس معاكم زوينين، وتاخذوا دعيوه زوينه، وانتم تتاخذوا هي السخط والدعاوي الخايبين. والناس فما اي بعدا. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، حسبي الله ونعم الوكيل فيك سليمه واسامه، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. يعني الواحد فما تيركع شي ركعه تيحاسبكم، تحاسب عليكم، تيقول حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. حيت علاش؟ ماشي داك الفلوس بقاو فينا ولا هما اللي معيشين. كاين فئه اللي ما عندهمش مشكل، وكاين فئه اللي مساكن تعذبوا عليها. ماشي كلشي بحال بحال، كل واحد وكيفاش جاب داك الفلوس. ولكن الشمته باش تشمتوا عباد الله، باش تشمتوا الناس كبار منكم، هذيك راه الشمته. فهمتوا؟ هي اللي تبقى في بنادم. اما هذاك الجيفواي ديالك ولا اي حاجه ديال اللي جايه منك بناقص، يعني نتوما ما بغيتوش ترجعوا الناس ديجا فلوسها ودرتو جيفواي، درتو النهار الاول، هضرتي عليهم مساكن خايب، ما يستاهلوش يا الموسخ، ما يستاهلوش تهضر على الناس بهذيك الدرجه خايبه. حيت اصلا هذوك الناس ما توصلش ليهم، دوك الناس اللي داخلين عندك دخلوا عندك هي عطفا، ولكن ما عرفوك على حقيقتك، ولاو كارهينك، ولاو ما حاملينش اسامه وسليمه. هذا الميساج هذا المغاربه كاملين هذوك اللي تيتعاطفوا معاهم، فيقوا شويه وشوفوهم على حقيقتهم. ما تشوفوش هذاك سميتو هادي يبكي عليا وانا جاتني هادي وانا جاتني، لا. كاينين مساكن الناس اللي يستاهلوا، كاين اللي يستاهلوا تعاطفوا معاهم، كاين اللي يستاهلوا توقفوا معاهم. ماشي هاد النوع، هاد النوع الندم داير قناه راه تخلص منها، مدخل منها زباله فلوس، انت اللي تتعاطف معاه ما عندكش اللي عنده هو. هذا هو الميساج اللي بغيت نقول، حيت كاينين شي ناس اللي باقي مساكن ما عارفينش. هذا الميساج بغيت نوصله لهاد الناس اللي تيتعاطفوا. فيقوا ما بقاش التعاطف، ما بقاش، ولاو الناس تيحيد ولا تيستثمروا بهذوك، ولاو تيستغلوا الناس بهذيك داك الناس هذيك الطيبوبه ديالهم وسميتو، ولاو تيستحمروهم ولا ما عرف شنو. يعني خاصهم الناس يفيقوا، هذا النوع ما نستعاطفش معاه. هذا النوع هذا قناه راه طالع احسن مني وحسن منك وحسن من الاخر. هذا النوع ماشي ديال الاستعطاف، هذا النوع ديال خاصو ينوض، يجبد على كتافه، ماشي يبقى يستعطف مع الناس. يستعطفوا معك اليوم، غدا، شهر، شهرين، شحال قدك. ما يدوم الا الصحيح، ما يدوم الا الصحيح. منين بديتوا بالنصب وبالاحتيال وبهذا الشيء ديال عباد الله، والله ما عمركم طفاه. حيت علاش؟ الناس تنعسوكم بالدعاوي، تيفيقوا لكم بالدعاوي، والدعوات المظلوم والدعوات اللي ناصبين عليه راه توصل.